قلت لكم اليوم غادي نهضروا على الدومين ديال لا سيكوريتي بريفي او ما يصطلح عليه حاليا بالمراقبه والحمايه. كنعرفوا بان لا بليبار اغلبيه ديال الناس اللي كيخدموا دابا في الدومين ديال لا سيكوريتي اغلبيتهم ما عندهمش لا فورماسيون. اغلبيه لا بليبار ديال الناس اللي خدامين في الدومين، وهذا مشكل عويص. وحتى حتى الناس اللي عندهم لي سوسيتي يعني بغاو يفاليو بغاو يطوروا هذا الميدان، ولكن الناس اللي خدامين فيه لي زاجون ما كاينش الروندمون، ما كاينش لا فورماسيون هي اللي تخلي واحد موفيز ايماج، واحد الصوره ناقصه على الدومين ديال لا سيكوريتي. هذا لان كنعرفوا ان الميدان ديال لا سيكوريتي ما يمكنش يخدم فيه شي واحد لا سيكوريتي بريفي. ديما تنهضر على الامن الخاص او لا بروتيكسيون. انا في المقدمه ديالي تنقول ان غياب القواعد العامه للامن الخاص قد فتح هذه الابواب لاي كان لغزو هذا الميدان، وذلك بقولهم في الوهله الاولى نحن مع مصالحهم الامن الخاص، وهم في معظم الاحيان مع مصالحهم الشخصيه، وهذا يلمس ويرى. يعني كي قلت لكم ان صفه السيد دوكري، يعني الانسان يقدر يدير واحد لا سوسيتي سيكوريتي ولا يخدم الناس، ولا بليبار دي طون هاد الناس تيقولوا بان بور لو بيان مع مصلحه ديال الدومين ديال لا سيكوريتي، ولكن لا بليبار دي طون راه العكس اللي حاصل. علاش؟ باش لاجون سيكوريتي يوصل لواحد النيفو يكون بروتيجي، كي تنقولوا حنا محمي جسديا ومحمي قانونيا، خاص يكون عنده واحد لا فورماسيون بروفيسيونيل باش يقدر يخدم في الدومين اليز، تكون لا رونطابيليتي، يكون الروندمون والعطاء ديالو يكون على مستوى محترم قوانينه، وفي نفس الوقت كيحمي راسو قانونيا من كاع المتدخلين في هذا الميدان، يعني من لي ريسبونسابل، من لي باترون، من كل شيء. الا ما كانش عنده هاد لا فورماسيون ما يمكنش يوصل للحمايه ديال راسو. لان كي تنقولوا حنا التعريف ديال الامن الخاص هو حمايه الاشخاص والممتلكات الثابته والمنقوله، واول شخص خاصو يحميه هذاك لاجون سيكوريتي هو راسو، لان فاقد الشيء لا يعطي. واحد الانسان ما حماش راسو واش يقدر يحمي الناس الاخرين؟ اذا ملي تنهضروا على التعريف ديال الامن هو حمايه الاشخاص والممتلكات الثابته والمنقوله، اول شخص خاصو يحمي هذاك لاجون سيكوريتي يحمي راسو وحمايه الاخرين. اذا ما كانش عنده لا فورماسيون ديال الدومين راه ما يمكنش لا يحمي راسو ولا يحمي الاخرين. علاش؟ وهاد لا فورماسيون ماشي اي واحد يقدر يعطي لا فورماسيون، ولا اي فورماسيون سموها من فورماسيون، لان لا بليبار اغلبيه ديال لي سوسيتي اغلبيه نقدر نقول لكم بليس كو 90% تيديروا لا فورماسيون ديال العافيه ديال لي زيكستانتور، لان كيعطاو كيقولوا بان ليمي العدو رقم واحد لاجون سيكوريتي هو العافيه. داكشي علاش تيبازيو لا بليبار ديالهم تيديروا لا فورماسيون ديال العافيه، وتيقول لكم كون حنا درنا لاجون سيكوريتي لا فورماسيون، في حين ان لا فورماسيون ديال لي زيكستانتور لا اغلبيه ديال لي كونسيل اللي كاينين راهم مكتوبين في ليكستانتور، يعني من ليكستانتور تقدر تعرفهم. ولكن كاين الناس اللي خدام ديال فورماسيون ديال العافيه خدام في واحد البوست 4 سنين ولا 5 سنين ما عمروش عنده العافيه، ما عمرو دار ديك الانترفونسيون. اذا واش نقولوا لهذا السيد اش قدر بديك لا فورماسيون؟ واش لا فورماسيون ديال العافيه اللي يخدم بها يوميا؟ دونك خاص تكون واحد لا فورماسيون جلوبال، خاص تكون واحد لا فورماسيون شامله ومكموله. يعني اشنا هما المسائل اللي كيخدم بهم لاجون سيكوريتي شاك جور، ملي كيبدا السيرفيس ديالو حتى الفان سيرفيس. يعني سيرتو اللي تنهضروا عليه حنا هي لا كومونيكاسيون، التواصل، ولا بسيكولوجي، لاناليز بسيكيك ديال الناس، كيفاش نتعامل مع هذا وتعامل مع هذا. علاش؟ اذا هاد لا فورماسيون اللي كنهضروا عليها حنا ما جاتش من فراغ، جات على من بعد واحد البحث كبير، بحث ديالي انا شخصيا على ارضيه الواقع، يعني اكسبيريونس ديال بليس كو 15 ولا 16 سور تيران، اكثر من 15 ولا 16 سنه على ارضيه الواقع، تتعرف اشنو خاص لاجون سيكوريتي في توت لي زيتاب، توت لي غراد اللي تيدوز منها لاجون سيكوريتي، شيف ديكيب، كونترول، سوبرفيزور، ماترش، يعني توت سبيسياليتي، توت غراد، باش تعرف هذاك اشنو هما الصعاب اللي كيتعرض لهم لاجون سيكوريتي سور تيران. درنا تيوري ودرنا البراتيك، اللي نقدر نخرج بهاد لا كونكليزيون ديال هاد لا فورماسيون ما جاتش من فراغ. علاش؟ اللي حطينا حنا بريسك 8 موديل، 8 موديل في هاد لا فورماسيون، ماشي فيها العافيه بوحدها او الاسعافات هي الاوليه بوحدها. اذا هاد لي 8 موديل من بعد التجربه ديالي الطويله في هذا الميدان اكتشفت بان لاجون سيكوريتي باش يكون على ليغور، باش يكون في واحد المستوى عالي ويكون ان فري اجون سيكوريتي اللي يقدر يعطي واحد لا رونطابيليتي، يعطي واحد العطاء كبير لا اللي هو ولا لا سوسيتي ولا المجتمع، خاصو يكون عنده واحد لا فورماسيون بروفيسيونيل، يعني واحد التكوين مهني،
والتكوين المهني ما كيجيش عن لي زيكستانتور العافيه بوحدها او السكوريزم بوحدو، بالعكس خاصو يكون عارف هاد لي موديل كلهم. هاد لي 8 لي موديل. الاول هو تنهضروا فيه على الموديل الاول هو لا سيكوريتي جينيرال او الامن الخاص بصفه عامه. هاد الموديل الان او الموديل رقم 1 فيه بزاف لي زيتاب، فيه التعريف ديال لا سيكوريتي جينيرال، التعريف ديالها يعني ديال لا ديفينيسيون يونيفرسيل، التعريف العام العالمي اللي عندها. تنهضروا فيه على لا سيرفايونس، تنهضروا فيه على الكاميرات، لا تيلي سيرفايونس ولا فيديو سيرفايونس او ما يصطلح عليه بالعربيه المراقبه الالكترونيكيه. فهمنا؟ تنهضروا على واحد لابارتي على لا سينوفيلي او لي ماتر شيان، تنهضروا على لي كونسين دو بوست، تنهضروا على بزاف د الحوايج اللي داخله في لا سيكوريتي جينيرال، كيفاش غادي تكومبورتا لاجون سيكوريتي في توت بوست. يعني ما تنهضروش على اون سول سيت، يعني كيفاش غادي يخدم هذا لاجون مثلا مع مرجان ولا اسيما ولا كارفور ولا وزين. تنهضروا على توت سيت، يعني كاع اي بوست اللي يقدر يطيح ولا يوقف فيه لاجون سيكوريتي في توت لي بوست، كيف كو سوا لو سيت، كيما بغا يكون لو سيت، سوا سوبر مارشي لي كرون سيرفاس، سوا وزين، سوا بروبريتي بريفي، يعني خاصو يعرف لان من سيت لسيت كتختلف. تنهضروا على من بعد تندوزو لو دوزيام موديل، وفي البروميير موديل تنهضروا تاع لا ريداكسيون ديال لي رابور، تحرير المحاضر. كاين بزاف ديال لي زاجون هذا تيخدموا وما تيعرفش كيفاش تكتب رابور محضر، لا تحط هو معرض انه دائما خدمته انه دائما غادي يكتب لي رابور، خاصو على الاقل يعرف كيفاش يكتب واحد المحضر بلا ما تكون فيه واحد الثغره قانونيه. من بعد ندوزو للموديل الثاني اللي هو ديال لا لوت كونتر لانسوندي او محاربه الحريق. تيقرا فيه لاجون سيكوريتي، تيقرا فيه انواع لي زيكستانتور، انواع العافيه وانواع لي زيكستانتور والطريقه كيفاش غادي يدخل فيها والرابور دانسوندي. من بعد تندوزو للسكوريز، تندوزو للاسعافات الاوليه. يعني الاسعافات الاوليه من بارمي لي موديل او لي بروغرام اللي ضروري خاص لاجون سيكوريتي باش يديرها، لان ملي تنقولوا لاجون سيكوريتي لا ديفينيسيون حمايه الاشخاص والممتلكات. يعني راه بعض الخطرات يقدر واحد الانسان داخل عندك واحد السيت وجاتو مثلا واحد الكريز كاردياك، توقف ليه القلب او توقف ليه التنفس او اكسيدون طرافاي وهيموراجيك، شكون اللي مفروض عليه انه يدير لانترفونسيون؟ اذا اوتوماتيكمون لاجون سيكوريتي هو اللي غادي يدير لانترفونسيون. لي بريمير سيكور ولي بريمير سيكور خاصو يديرها لاجون سيكوريتي اون اتوندون لاريفي دو سيكوريست دي ميجو الناس لي زامبيلونسي. يعني خاص هذاك لاجون سيكوريتي يكون دار ديك لانترفونسيون ديالو، لان هذيك لانترفونسيون اون اتوندون تجي لابيلانس في 5 دقائق ولا 10 دقائق، يقدر هذاك السيد يقدر يكون مات ولا توفى. في حين ان لا كانت لاجون سيكوريتي عنده واحد لا فورماسيون بروفيسيونيل في السكوريزم اللي يقدر يدير تدخل، غادي يكون عطاك واحد الحياه من الموت، حياه. فهمنا؟ اذا عندها واحد لامبورطونس وعندها واحد الاهميه كبيره بزاف. عندنا تندوزو للتروازيام بارتي هي الحراسه الشخصيه. الحراسه هما تنسموها لي غارد كور او حراسه الشخصيه لي سكورت. فهمنا؟ علاش داخله هذا الموديل حنا مدخلينو تيقرا لاجون سيكوريتي ميم سي هي سيتي سبيسياليتي، ولكن حنا مدخلينها في هذا البروغرام لان اون سي جامي دو طون زون طون على غفله يقدر تكون واحد لا بيرسوناليتي جات لهذاك السيت، اللي فيها هذاك لاجون سيكوريتي ديال لا سيكوريتي، اوتوماتيكمون خاصو يكون عنده دي كونسين ودي كونديسيون باش يقدر يدير لي سكورت. لان اجون سيكوريتي اوتوماتيكمون خاصو يكون عنده معلومات ودرايه كيفاش يدير لا بروتيكسيون، لان حتى هي داخله في لا بروتيكسيون ديال لي بيرسون، كيفاش غادي يحمي هذاك السيد. تكون عنده واحد لا فورماسيون مع التعريفات الاوليه ديال لي سكور ديال الكارد كور. من بعد تندوزو نبدا في علم النفس، تنهضروا على لا بسيكولوجي ولا مورفو بسيكولوجي. علاش لاجون سيكوريتي خاصو يقرا لا بسيكولوجي؟ كاين شي وحدين تيقول لك واش لاجون سيكوريتي غادي يقرا لا بسيكولوجي؟ سي سامبل، لان هاد لا بسيكولوجي ولا مورفو بسيكولوجي هي اللي تيتعامل بها لاجون يوميا، هي اللي تيخدم بها. نقدروا نقولوا ان لي زاجون سيكوريتي خدامين بلا بسيكولوجي 90%. علاش؟ لانك تتكونتاكتا، حيت كاين هضرنا على لاكوي اي لا كورتوازي، الاستقبال والمجامله. اوتوماتيكمون لاجون سيكوريتي الا ما كانش كيعرف يفرق بين حاله من حاله، راه غادي يتعامل مع الناس كلهم بحال. وكاين واحد المثل عربي تيقول من جعل الناس سوا
يسالي نعطيه دواء. اذا اوتوماتيكمون خاصني نعرف التيب دو بسيكولوجي اللي كاينه عندنا في لي زيتر هيومان، في الناس، كيفاش غادي نتعامل مع هذا. ان تيب ديلاتي، ان تيب ريتراكتي، ان تيب ميكس. كل تيب كنتعامل معاه لا بسيكولوجي ديالو على حده. كاين الانسان اللي سريع الغضب، سريع الانفعال، دغيا تيطلع لي الكل، ما غاديش نتعامل معاه بحال واحد الشاب واسع. ولكن باش كنعرف هذا من هذا دي لا بروميير في، يعني باقي ا ديستونس، باقي الانسان جاي عندي كندير ليه لاناليز بسيشيك من الناس، انطلاقا من لا مورفو بسيكولوجي ديالو. كاين عندنا هذا الشيء غادي نقراو باش لاجون سيكوريتي كيولي يحل لنا، تيعرف الناس ا ديستونس، باقي جايين عنده البوست كاع ما وصلوا ولا ملي تيوصل عنده تيتعامل معاه لان حل ليه لا بيرسوناليتي وحل ليه الشخصيه ديالو. فهمنا؟ باش يعرف. وهذه هي هذا الموديل هو اللي تيخدم به لاجون سيكوريتي بزاف، لان الا كان تيدير لينا لي زاناليز ستيشيك كيخدم به مزيان ما عمرو غادي يلقى غادي يديميني لي بروبليم بزاف عنده في البوست. انا غادي نهضروا على عندنا واحد لابارتي اخرى هي دي نوسيون اون دروا، يعني تنقراو واحد بعض الاصول في القانون، لان الانسان خاص لاجون سيكوريتي اوتوماتيكمون يكون عنده دي كونيسونس، يعرف المتابعات القضائيه باش يعرف لا ريسبونسابيلتي اللي عنده. فهمنا؟ اذا اوتوماتيكمون تنقراو دي نوسيون اون دروا في القانون، تنقراو قانون الشغل، تنقراو حتى القانون الجديد اللي ولا تيقنن وتيورغانيزي لا سيكوريتي ديال 2007 و 2010. من بعد تنقراو عندنا لو ديرني موديل هو لو كوداج دو تولكي وولكي. كوداج تولكي وولكي او مصطلح عليه بالشفره الجهاز اللاسلكي. سي ان كوداج اللي يقدر لاجون سيكوريتي اون سي جامي يخدم في دي بوست اللي عندهم واحد لا فالور دي بوست دو بريتيج، وهذوك لي بوست اوتوماتيكمون كيتعاملوا بدي كود ا كود بي كود سي، لا سينيفيكاسيون ديال كل كود والتعريف ديال كل كود. مفهوم؟ هذا بخلاصه وبعجاله على لي موديل البروغرام اللي غادي نحاولوا اننا نهضروا عليه.